ما قدرش يواجهك مباشرة، يخلق لك une ONG. Beaucoup d'ONG، كثير من المنظمات غير الحكومية تابعه مخابرات. والانسان الذكي والعاقل يشوف التدخلات نتاعها. انا تتدخل على فلان وفلان خبرجي، راه في فلسطين 10 موتى، 15 موتى 10 في النهار يوميا، وراك تشوف لما يرمي عليه النار يضربوا في الراس، 90% une balle dans la tête، c'est-à-dire il tire pour tuer. ما تهدرش. جايني انا كاع الناس اللي قالها، كاع الناس تغلبني، انا غلبت طاطا اختي. طاطا اختك روح شوف فيها بلاصة اخرى ماشي هنا. Je me soumettrai pas à ces choses-là.